السلام عليكم الاخوان وثم الاخوات. اليوم جيت ساخط، صبروا عليا وسمحوا لي كاع اللي انا النفس ديالي هزاتني. ما نعرفش شنو غنقول في هذا الموضوع هذا. انا هذا الموضوع خاص بونيف الزامل بحال الترمه، وخاص لهذيك صوفيا باللامان ولا صوفيا ولا راه صوفيا، داك راه ما عرفتو راجل، ما عرفتها مرا، ما عرفت هذيك الخريه كاع خريه. انا ما عرفتهاش، ما فهمتهاش لدابا. الرسالة اليوم غنغرق لدينكم الشق في اليوم. خليونا، عييت ما ندير فيديوهات، عييت، خاوه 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 خاوه، عييت. يعني باش نصلحوا، باش ربما يعني الجزائريين يصلحوا من جهة وحنا نصلحوا من جهه، باش يعني تبقى العلاقة مزيانه، ولكن والو، ما كاين غير بني قحبول لخوه. واحتراماتي للشعب الجزائري الراقي، لا اوجه رسالة لجميع الجزائريين باش نحطوا النقط على الحروف، واللي بغى شي قلوه يجي عندي. صافي، احتراماتي للشعب الجزائري الراقي، كنحترمكم، لا النساء ولا الرجال، احتراماتي لكم على الراس والعين. مرحبا بكم في كاس افريقيا، فهمتيني، مرحبا بكم. ولكن صوفيا باللامان وبونيف مرحبا بك في المغرب، تاكل وتشرب حتى بان والديك. والله القحبه امك، نوري القحبه امك ديك الهضرة ديال غادي نمشي للمغرب خواتاتكم نفعلوا نطرقوا. والله القحبه امك وشتك في المغرب تنخلطك الواد الحلو مع الحار. وانت الا بغيتي شي قلوه جي عندنا في امريكا اللاتينية، واي قواد باغي شي قلوه يجي عندي، نتلقى لدير مو من هنا تخرج له من هنا. صافي، اي شي قواد باغي فيكم شي قلوه يجي عندي، الا غنخوي القحبه تمو هنا وتخرج له هنا مرحبا به. صافي، كيعيتوني سخطوني على الوضعية. ونيف قال لك الخواتاتكم غنمشيو لكم غنفعلوكم غنطرقوكم، وكيجمع في كلشي. الاخوان انا سمحوا لي، انا غاضب وانا ساخط على الوضعية، انا غاضب وساخط على الوضعية باش يبقى يعمم الحمار اللي ولدو. والله ينال الحمار اللي ولدو. انا كنترعد حاليا دابا، راه انا كنترعد اقسم بالله. كون شتي وكون كنتي قدامي تنفرح طبون امك وبربي، وكون كنتي قدامي تنخلط دين امك، الا ما خلطكش انا خليت الدل. حنا المغاربة قال لك نموتو، قال لك نموتو، الا كنت غنموت نموت على بلادي ونموت على عائلتي. الا كنت غنموت خصني نموت على بلادي ولا نموت على عائلتي. وعندنا واحد المثل في المغرب يقول لك الا انا عندي حساب مع شي واحد انا خصني نبكي مو وما نبكيش مو، انايا خص هو تبكي عليه مو. يعني فهمها، نهار كتكون الصراع مع شي واحد مغربي خصو يفنيك، يقولك لا امك تبكي عليك او لا يبكي مو هو، فهمتي؟ ولد العورة، ولد الخانزه، ابو زبال، ابو خنونه الخراي، فهمتي؟ حنا كنقول عندنا مثل قال لك نسبق لا امي لا نسبق لا امه تبكي مو وما تبكيش امي. المغاربة مقودين، المغاربة رجال، المغاربة تجيهم نيشان قود، ما تلقاش معاهم مشكل، oui حوايجهم يحيدوهم ويعطيوهم لك. الشعب الله يعمر هضر، حتى الجزائري، الشعب الجزائري الله يعمر هضر. ولكن داك النوع ديال بوزبال بحال بونيف الخراي هذاك والله الا دار الحالة بالجزائريين. اقسم لكم يمينا الى بعض الاعلاميين عندكم في الجزائر وعندكم هذا داروا بكم طر في العالم كامل ولا تيهضر على الجزائريين. ماشي حشومه، ماشي عيب. انت كمواطن جزائري انا كنهضر معاك هكا وتجي كتسبني في ال commentaire او تلقحب على انتيا من داك النوع اللي انت باغي تخرج الصورة ديال البلاد. لو كان كنتي يعني كتقول هذا السيد هذا قال الحق، واخا كاع لا ما تكومونطي، قول لي عندك الحق ولا سكت ولا صافي ولا الله ينعل الشيطان، ولا قول شي قلوه وشي حاجة اللي نستافدوا منها، ما تبقاش تفرع عليها كريانيه فهمتيني، وتزيد عليها انت اختك ما تختك الامارات ما السعودية ما تزبي ما تلقى حاجة السامعين، واش فهمتوني؟ وهذيك عاوتاني صوفيا خميسات ما خميسات، النساء كتعمم في المغاربة كاملين، لا في الرجال لا في العيالات، راه كتعمم في المغاربة كامل، خصي بني صهيون بني بزاف. ولكن انت مرا. ولكن انت مرا 2025 هو ديال المغرب. الا كانت عندك هكا غيردوها لك هكا، وغادي يخلطوا لك الواد الحلو مع الحر. ما عمرك سمعتها في الحياة ديالك غتسمعها في المغرب وغادي تعرفي شنو هي. غيخلطوا لك الواد الحلو مع الحار بجوج، غادي يخلطوا لك في مرة باش تعرفي المغاربة شنو كيسواو. المغاربة داخلين سوق كرهم كما داخل انا سوق كري، ولكن اللي جبد كيجبد النحل على راسو. انا بالنسبة ل 2025 الشعب الجزائري مرحبا بكم على الراس والعين، ولكن اللي بغى يجيب ديك التقواديت انا النصيحة لكم كاع ما يجي للمغرب، كاع ما يمشي للمغرب. انا باغي لك غير الخير. شتي اللي بغى يدير ديك القواديت وداك سميتو، النصيحة لي بلا ما يمشي للمغرب. ما كتعرفوش الجمهور الفاسي، الجمهور الكازاوي، الجمهور المغربي كامل، راه من اقوى جمهور. ما بغيتيه فاش ما بغيتيه، اقوى جمهور فاش ما بغيتيه. بقاو ديما كيتفاهموش باش نكونوا واضحين. عيش شمو القحبات امكم. كنهضر على داك النوع اللي غادي يمشي باش يتبسل. اما اللي بغى يمشي للمغرب باش يتفرج في كاس افريقيا، خوتي الجزائريين مرحبا بكم، مرحبا. اللي تيقول لك مغاربة راه خوتنا، مرحبا بكم، تفرجوا ونديركم فوق عينينا، فوق راسنا، فوق عينينا، مرحبا والف مرحبا. ولكن اصحاب البساله البلاد ما تخدم ليكش، البلاد غادي يضربوها لك من هنا وغيخرجوها لك من هنايا. فهمتي؟ عندنا بلاد ما كيتفاهمش، عندنا بلاد مقصص ما كيتفاهمش. فهمتي؟ بنادم عندنا ديرها ديرها، ولا درت الا درتيها غيديرها وغيدير لك ها قود. بنادم عندنا مكنزز، تتلقاه مكنزز وتكون ولد الناس وتلقى معاه الرطوبة، تلقى معاه الرجولة، ولكن مكنزز وتجي تبغي دير ديك التسمية ديالك. المهم الشعب الجزائري ولا الجزائري في الغربة، راك في اسبانيا، في فرنسا، في ايطاليا، في جميع الدول تيعرفوا المغاربة شنو كيفاش دايرين، يعرفوا المغاربة كيفاش دايرين باش نكونوا. وانا باش نجيكم صراحة، الشعب الجزائري راتي انا تيبان لي غادي يدير لكم الشكلي في العكلي باش ما تطلعوش للكاس افريقيا ديال 2025. لا ما نقول لكم شكون اللي بغا يدير لكم الشكل العكلي، ماشي الكولاسه والجوساسه من المغرب والجوساسه والكولاسه، لا لا لا، الجوساسه والكولاسه من داخل البلاد ديالكم. غادي يدير لكم المستحيل باش ما تطلعش الجزائر لكاس افريقيا ديال المغرب. غادي لكم المستحيل. على دابا تقولوا جمال بالماضي، المشاكل هذه فين باغي يدير لكم واحد الخطة جهنميه باش الجزائر ما تمشيش لكاس افريقيا ديال 2025 اللي غيتنظم في المغرب. اقسم لكم الا كيديروا لكم هذه الخطة هذه، وعقلوا في قلتها لكم. قولوا للمدرب باش يزير راسو، قولوا للعابه يزيروا راسهم باش يربحوا، باش يجيو للمغرب مرحبا بهم والف مرحبا. اما من الفوق كاينه الكوساسه والجوساسه والموساسه من داخل الجزائر باش ما تطلعش الجزائر، ما تمشيش لكاس افريقيا ديال 2025، حيت على بزاف ديال الحوايج. حيت الجزائريين اللي غيمشيو للمغرب غادي يوصلوا للمغرب غيبدلوا الراي ديالهم على المغرب. لا من ناحية دابا راه كاين دابا الجزائريين تيقول لا، تيقول لكم لا من المغرب غتمشيو غيصبطوكم غيديروا لكم يفعلوا، الهضرة خاوية. نهار انت غتمشي غتلقى داك الجود والكرم والروينه وتيستضفوك وبزاف ويعطيوك، يعني ماشي خوفا، حنا هكا دايرين، ماشي خوفا، حنا كيعجبنا نقيموا بنادم، يعني نوقفوا مع بنادم، نعطيوه الوقت، نتعاملوا معاه، يعني هذيك هي الاخلاق ديالنا، التربية ديالنا هي هذيك، ماشي خايفين، لا، التربية ديالنا راكم مربينا حنايا. وكما كنقول لكم راه الكولاسه والجوساسه ديال بصح اللي كيقولوا دوك سميتو الاعلاميين ديالكم، راه باديه من الداخل الجزائر، باديه هادشي باش ما تطلعش الجزائر لكاس افريقيا، باش ما تمشيوش يعني تشجعوا المنتخب ديالكم في المغرب. حيت الشعب الجزائري غيمشي للمغرب، اقسم لكم وانت بدل الراي ديالو. سي فهمتي؟ كاين اللي غتكون حاقد على المغرب، غيوصل الجزائر، غيوصل للمغرب غيبدل الراي ديالو. كاين اللي يقول حيت علاش؟ عرفتي نقول لكم الصراحة علاش كيكون هاد الحوايج هادو؟ نحطوا نقاط على الحروف الدراري. الاعلام الجزائري، حيت ديك النهار قالوا لنا الاعلام، راه هضرت عليه واش نهضر على هذاك، ماشي اعلام والو الاخوان، كنهضر لكم الاعلام الرسمي. اما بقى تقول شي youtubers ولا شي يعني جريدة الكترونيه. انا ما كنهضرش هذوك، ما كنستعرفش بهم انا، هذوك ما كنستعرفش بهم. انا كنستعرف يعني بالقنوات الرسميه، انا كنستعرف بالقنوات الرسميه. القنوات ديال المغرب الرسمية فيهم شي 8 ديال القنوات، حتى شي وحده ما تسمع كتهضر على الجزائر. وإلا هضرت على الجزائر، الا هضرت تهضر على شي موضوع اللي هو زوين ولا شي حاجه، ما تهضرش بالخايب على الجزائر. القنوات الرسمية الجزائر لا، القنوات الرسمية هما اللي تيحقدوا الشعب الجزائري على المغاربه. حيت عرفتي علاش؟ القنوات الرسمية يعني داخلين لديوركم. القنوات الرسمية يعني داخلين للديور. عندك ولد عنده 7 سنين يتفرج المغرب الصهيونيين، المغرب ديال الكولاسه، المغرب الدو الصحراء الغربيه. هذيك الصحراء مغربيه، ما كان لا الصحراء الغربية لا الصحراء مغربيه، فهمتي؟ كيتعداو هذوك المعديين على الصحراء. واش من صحراء؟ صحراء راه مغاربة عايشين في بلادهم، عايشين في ارضهم. يعني واحد الدري صغير يعني كيشوف داكشي، كيتفرج التلفازه، كيفاش ما يطلعش حاقد على المغرب هذاك؟ انا عطاوني كيفاش ما غيحقدش على المغرب. حنا ما كيعلموناش داكشي، حنا بالعكس يقول الاخوان، الاخوه، وهذاك المسلمين واللي كيشهد ان لا اله الا الله محمد رسول الله، حنا خوت، حنا كيما بغى يكون نوعو. يعني تيعلمونا، هذا هو سميتو اللي تيعلمونا حنا الاسلام. يكون واحد مسلم خصك يعني ما تديرش معاه، ما تفعلش، ما تطرقش. ولكن الاعلام الجزائري الرسمي، التلفازه انت عائلة كامل جالس وكتفرج انت وولادك في التلفازه وتيهضروا خايب على المغرب. الدري عنده 7 سنين، 8 سنين، 18 سنه، تيحقد على المغرب. انسان نايض من صغرو كيتفرج داكشي، تيحقد على البلاد. تيقول لك هذوك البلاد، هذوك المروك، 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 فهمتي؟ تا هو غينوض يبقى المروك، المروك، المروك. واش فهمتيني؟ هو راه صغير، غادي ينوض ما كان غير المروك، المروك، المروك. حنا ما تلقاش داكشي الاخوان، باش نكونوا واضحين. الاخوة الجزائريين، راه اقسم لكم يمينا، غتمشيو للمغرب غتفرجوا في القنوات، يعني التلفازه، بلا ما نقول لكم. راه كنقول لكم الحمد لله دابا مع ال connexion راه كاين كلشي. سير جبد القنوات الرسمية في الجزائر ديال المغرب وتفرج فيهم، وإلا هضروا على الجزائر كتبها لي وصيفط لي المقطع، وبربي ما بقيت ندور في هذه القناة هذه، بربي تنسد ديال هذه القناة هذه، ما بقيت ندور ديال مو ال réseaux sociaux، والله ما بقيت ندور فيه الا لقيتي قناة رسمية مغربية كدوي على الجزائر. الله، انا كنقول انا يعني اتحداكم تجيبوا لي الاعلام الرسمي ديال المغرب الرسمي كيدوي على الجزائر، الرسمي اللي كيتفرجوا فيه الامهات والاولاد والعائلة كامله. صافي، عندنا القناة خاصة بالقران، عندنا القناة فيها القران، خاص القران والحديث، عندها ديال الاخبار الاسبانيه، عندها الاخبار الفرنسيه، عندها الاخبار العربيه، يعني القنوات رسميين، ولكن ما تيهضروش هذوك الحوايج. باش كتشوفوا الاعلام الجزائري، باش نكونوا دابا نحطوا نقط على الحروف، نهار كنا لعبنا في كاس العالم، انهزم المنتخب البرتغالي، انهزم بحصه. شكون اللي انهزموا؟ الريح. شكون اللي غلب البرتغال؟ ما عارفش. قول الشعب ديالك، هذوك اللي كيتفرجوا فيك، الدراري الصغار، يقول لهم المغرب ربحات البرتغال ب1-0. انهزمت اسبانيا امام ماش؟ امام الجنون، وضربتهم المغرب. المغرب ضربت اسبانيا حيدتها. انهزمت بلجيكا امام الهوا سوا، امام المغرب. انهزمت كندا امام المغرب. وعلاش؟ انا بغيت نعرف. هذا انت اعلام رسمي ديالكم، وتصور عباد الله، الاعلام الرسمي يعني في الشاشة من كيحطوا الماتشات في الشاشه، المغرب ما كيحطوهاش. علاش فيكم الحقد حتى لهاد الدرجة هذه؟ علاش ما تقدرش تحط الراية المغربية يعني في الماتشات؟ كتحط غير الماتشات اللي بغيتي، كتحط غير الماتشات اللي بغيتي، ولكن ديال المغرب ما كاينش، لا في كاس العالم ولا كاس افريقيا. ونهار عاوتاني غلبنا طنزانيا بسميتو، الاعلام الرسمي ديال الجزائر في التلفازه كيهضروا وداروا المغرب 3 طنزانيا 3، يلا 3-3. وسير انت، وسير الدري الصغير اللي عنده 7 سنين، قري له، قول له راه لعبات المغرب في 2009 2024 لعبوا كاس افريقيا مع طنزانيا، دار 3-3. حتى الا كانت يعني نقولوا مثلا شي لعبه الانسان، نقولوا مثلا شي استوديو الانواع الربح، مثلا يربحوا شي حاجة ويعطوك شي كاس افريقيا 2024 تقابلت المغرب مع طنزانيا، شحال كان خرجت؟ قولوا 3-3. حشوم، عيب، عيب، والله تا عيب، والله الا عيب، بالله عيب، عيب وعار، عيب، عيب. انا عرفت كاين ناس. اللي ما غيعجبهمش هادشي من الجزائريين، ولكن هاد النوع كيصفق لبونيف وديك صوفيا بلامان كيصفقوا لهم. هاد النوع هادو اللي غادي يسبوني وغيقولوا اللي بغاو، ولكن اللي غيكون واقعي بلا ما يكتب ليا كاع، يشوف غير المشاهدة ويقول لي هذا عنده الحق، عنده الحق صافي، عنده الحق، والله يهدي ما خلق. وانت غنقول انا الله يهدي ما خلق، فهمتيني؟ ولكن بونيف بونيف هذا ولد المغرب، نشدك غنضرب لك من هنا ونضرب عليك من هنا، من جوج جوايع غنضربهم لك، فهمتيني؟ صوفيا بلامان غنشدك غنخلط لك الواد الحلو مع الحار، من هنا ومن هنا غنخلطهم بجوج في دقه واحدة، واش فهمتي؟ باش نكونوا دايرين. انا كرهونا الاخوان، سمحوا لي المغاربة اللي كيتفرجوا في هذا الفيديو هذا، وسمحوا لي الاخوة الجزائريين اللي كيتفرجوا في هذا الفيديو هذا، باش يسبوا لي خواتاتي ولا امي ولا لا لا لا، ما نتقبلوش لا صوفيا بلامان ولا داك بوني باش انا يسبوا لي عائلتي، ما يمكنش اصاحبي. الله يعطينا مع طبون منكم الغرق ديال اللي بغيتو، اقسم لكم يمينا. دابا تسبوا لي عائلتي وتسبوا لي والدي وتسبوا لي، واش نتوما الربح عندكم نتوما؟ والجزائريين نكونوا واقعيين. غنكون دابا لو انا درت يعني وكنقول هاد الهضرة هادو، انا احتراماتي للشعب الجزائري الراقي، لا ننسى ديالهم الراقي، احتراماتي مدام برادة، وكنحترمهم ديما على الراس والعين ديالي. ولكن دوك ولاد القحاب اللي كينتقدوا المغرب غنبقى على القحبات بكم، انا نبقى انتقاد، ما عندي دم، انا ما عندي مشغل انايا، انا ما عندي مشغل، ما عندي ما يدار انايا والو، ما عندي ما يدار، غنبقى حاضركم غير نتوما صافي. نهار يدير شي فيديو من هنا لقدام نبقى نطلع فيديوهات يعني في الشاشة بالادلة. يلاه تحياتي، اللي عجبو الفيديو داك ال like وال partage، غير دوك سميتو راه يعمروا dislike، دوك الحشرات اللي ما تيحملوش يعمروا dislike. المغاربة ال like، الجزائريين الراقيين ال like وال partage، تحياتي.